ونخدمو ال microéconomie session ordinaire 2015. اولا غنمشيو نخدمو هاد l'exercice الاول حيت ديما كيحط بحالو. نمشيو، قالك on considère que la technologie d'une entreprise représentée par la fonction de production suivante: le coût de capital de travail تساوي L 1/4 في K. عندنا l'utilisation ديال 2 heures de travail coûte 8، يعني l'exercice 1 اش بغا يقول؟ كنشدو ديك بعدا la fonction الاولى هي de KL est égal à K في L 1/4. هادي هي la fonction الاولى. La fonction الثانيه قال لك l'utilisation 2 heures de travail coûte 8 unités، يعني 4 L، يعني 8/2 هي 4 L. وعندنا 6 les unités de capital coûtent 12 unités، يعني RK هي 2 K، 12/6 كتعطينا 2 K. وعندنا le coût هو 4000 unités. يعني la fonction كيفاش تكتب؟ كتكتب على شكل le coût كيساوي لل WL زائد ال RK، اللي هو كتساوي عندنا 4000 كتساوي 4 L زائد 2 K. هادو كنكتبوهم فاش في الاول، فاش نبداو نقراو l'exercice كنبداو نكتبوهم باش يبقاو عندنا. المهم هادي la fonction الاولى، هادي la fonction الثانيه. اولا قال لك donner de combien faut-il augmenter les facteurs si le producteur veut tripler son output. هادي كنحسبوها بحال la fonction ديال l'homogénéité ديال بحال la fonction ديال l'homogénéité اللي كاينه في ال maths. Donc اش كنديرو؟ كنمشيو كنكتبو ديك la quantité de KL اش كتساوي عندنا؟ هي K في L 1/4، ياك؟ كنمشيو كندخلو ديك lambda، lambda de K، lambda de L اش كتساوي لنا؟ هي lambda de K في lambda de L الكل على أس 1/4. كنديرو كتساوي لاندا في لاندا 1/4 في K في L 1/4. هادي هاه هي K de KL، يعني كتساوي لاندا ديال 4/4 في لاندا أس 1/4 في K de KL، يعني كتساوي lambda de 5/4 Q de KL. ها هي خرجت. Donc كنشدو هادي ها. دابا اش قالك هو؟ قالك tripler son output. فاش كنشدو هاد la fonction هادي ها، كنشدو هاد la fonction هادي كنديرو ليها lambda de 5 sur 4 est égal à 3. كون قال لك هنا doubler غديري هنا كتساوي 2، كديري كتساوي 2. كون قال لك quadrupler غديري 4. المهم كديري لاندا كتساوي 5/4 وكتخرج lambda. Donc lambda اش كتساوي؟ هي 3 أس 4/5. وكتحسب هادي بال calculatrice تخرج لكم شي عدد، 3 أس 4/5 غتخرج لك واحد العدد. Donc هنا لاندا تساوي 3/4 5، تنديرو واحد l'interprétation تقولي pour que le producteur triplé son output il faut que multiplier les facteurs par هاد العدد اللي خرج لك 3 أس 4/5. صافي، هذا السؤال الأول ديال l'exercice 1 ديال سميتو. دابا السؤال الثاني، المهم نخدمو ثاني السؤال الثاني. قال لك donner les quantités des facteurs qui permettront à l'entreprise de maximiser son profit. Plus قال لك vérifier le CSO c'est obligatoire. Donc كنديرو لهذا السؤال الثاني. أولا قال لك maximiser، كنديرو هي maximiser ديال la quantité de capital de travail كتساوي لنا هادي le K de L1 sous contrainte ديال هاد les deux fonctions اللي خرجنا. خصكم تخرجوهم. عندك 4000. كتساوي 4 L plus deux K. دابا هاد la fonction كنخدمو بحال ال choix de consommateur، حتى هي ساهلة. كنمشيو كنديرو Lagrange par rapport capital، ال travail et lambda. اش كتساوي؟ هي ال K de K L زائد لاندا عامل هذاك، نديرو هنا زائد لاندا عامل 4000 moins deux K moins deux 4 L، ياك؟ هاد كنشدو هي لاغرانج عندنا المهم Lagrange de K lambda اش كتساوي لنا؟ هي K L 1/4 زائد لاندا عامل 4000 moins 2 K moins 4 L. غنمشيو غنديرو la dérivée de Lagrange par rapport à L، la dérivée de Lagrange par rapport à K، la dérivée de Lagrange par rapport à lambda. هادي كتساوي zéro، هادي كتساوي zéro، هادي كتساوي zéro. اش كتستلزم دابا الا بغينا نديريفيو هادي par rapport à L؟ شناهي؟ هي 1/4 L، 1/4 ناقص 3/4، 4/4 هي ناقص 3/4 في K، زائد هادي ناقص 4 L كدا هي ناقص 4 لاندا كتساوي 0. عندنا lambda de K est égal à zéro. نديريفيو هي la dérivée ديال de K par rapport à K، عندك هي K، غتبقى لنا هي L 1/4 ناقص 2 K lambda هي ناقص 2 لاندا كتساوي zéro. وهادي هاد لاندا راه هي هادي 4000 moins deux K moins 4 L égal zéro. كنمشيو كنديرو 1/2، هادي هي 1 وهادي هي 2. اش كتساوي؟ هي 1/4 L moins 3/4 في K كتساوي عندك، وهادي L 1/4 moins 2 لاندا، L 1/4 كتساوي عندك هنا 4 لاندا وهنا 2 لاندا، هي 1/4 فاش في lambda moins 3/4 في K على L 1/4 كتساوي لنا هاد لاندا كتمشي مع لاندا، 4/2 هي 2، هي 1/4 K L moins 3/4 في L نزلت لتحت تولي هي L 3/4 في L 1/4 هي L كتساوي 2. يعني K est égal à هاد 4 L غتمشي لهنا هي 2 في 4 L كتساوي 8 L. Donc كنجمع كتساوي لنا 8 L. هادي هي 4، هادي هي 3. كنمشيو كنشدو هاد 4 كنعوضوها في 3، 4 كنعوضوها في 3، يعني K 8 L. عندنا هنا هي 4000 تتساوي لنا deux K plus 4 L. عندنا K كتساوي 8 L، غنعوضوها هنا هي 4000 اش كتساوي لنا؟ 8 L في 2 هي 16 L زائد 4 L. عندنا 4000 كتساوي لنا 20 L، يعني L كتساوي 4000 على 20 هي 4000 على 20 اش كتساوي لنا؟ المهم تحسبها calculatrice تخرج 20 هي 200. المهم L كتساوي 200، هادي L نجمة كتساوي لنا 200. عندنا K كتساوي 8 L وعندنا L كتساوي 200، يعني K. كتساوي 8 في 200، هي K كتساوي 1600. Donc حنا خرجنا les deux facteurs هما L égale 200 et K égale 1600. دابا قال ليك دابا خدمنا السؤال الاول، donner les quantités des facteurs. دابا جبدنا les quantités L و K le maximum sont. قال لك دابا السؤال الثاني وسط السؤال قال لك vérifier le CSO، c'est obligatoire. دابا باش ت vérifier le CSO خصك تحسب ديك ال matrice ici. دابا كي تنديرو ليها؟ دابا في الاول حسبنا لاغرونج ديال L par rapport L، Lagrange par rapport K، Lagrange par rapport lambda، ياك؟ دابا غنمشيو غنديرو la dérivée secondaire، يعني ال dérivée الثاني. غن dériver هاد L هادي. دابا غنخرجو ال dérivée ديال ها انت matricielle، تخرج ال dérivée de L. خرجنا الاولى، غادي ن dériver و ثاني par rapport L. ها انت غنمشيو ن dériver و هادي par rapport L ثاني من راسها. ها انت 1/4 L هي فاش؟ هي في moins 3/4. فاش؟ في L أس moins 7/4 في K. هادي غتبقى moins 4 لاندا هي zéro. يعني هادي شحال كتساوي؟ Moins ديال لاغرونج ديال L الأول، dérivée الأولى L الثانية، هي moins 3/16 L moins 7/4 في K، ياك؟ غتمشيو غنشوفو تاني de K L، نمشيو نشدو هادي K ون dériver و الثانية par rapport L. Lagrange de K par rapport L اش كتساوي؟ عندنا الاول هادي L 1/4 ناقص 2 لاندا، غن dériver وها par rapport L، هي 1/4 L moins 3/4، moins 2 لاندا راه هي zéro. غنمشيو نديرو تاني par rapport lambda. عندنا لاندا، ن dériver و L هي ناقص 4، حيت هادي 0، هادي 0، ناقص 4 L هي لاغرونج ديال lambda par rapport L هي moins 4. غنديرو lambda par rapport K. بحال دابا هنا هاد K L راه هي L K، فهمتي؟ و لاندا هادي هي هادي وهادي هي هادي، donc كتحسبها مرة واحدة. عندك ثاني لاغرونج ديال L par rapport K عندنا هنا هي moins 2، حيت هادي zéro وهادي zéro وهادي هي moins 2. عندك ديال لاندا مع lambda، lambda هنا ما كايناش الاولى، لاندا الثانيه ما كايناش lambda، donc zéro، هي zéro. اش كيبقى لينا؟ هادي راه حسبناها، هي هادي، هادي هي هادي وهادي هي هادي، هادي zéro. قدنا K K، هادي غن dériver وها par rapport K. عندنا L K الاولى و K الثانيه. عندنا L 1/4 moins 2 لاندا، ما كاينه حتى K، donc كتساوي zéro حتى هي. صافي، هادي راه حسبناها، هي K L هي L K و L L راه كاينه. Donc كنمشيو كنكتبو هادو، فاش نخرجو هادو كنمشيو نكتبو ال matrice ici. عندنا L L شحال كتساوي؟ هي ناقص 3/16 L moins 7/4 في K. عندك L K L هي 1/4 L moins 3/4. عندك L lambda هي moins 4. عندك L L K هي هادي نيت تكتب هنا، هي 1/4 L moins 3/4. عندك L K K هي 0، ها هي. L lambda K، lambda K هي moins 2. عندك L lambda هادي هي هادي، هي moins 4. عندك تاني L K lambda هي هادي، هي moins 2. عندك هادي هي zéro. وحنا خرجناها، هي ال matrice ici. دابا شنو كنديرو؟ عارفين القاعدة، هنا هادي plus، هادي moins، هادي plus. كنمشيو ديما حنا لهاد السطر اللي فيه الارقام كنضربو عليه هاكا باش ن multiplier و، كنمشيو كنضربو عليه وكنجيو كنضربو على هاد السطر الاول. فين تقاطعو هادو؟ هي ها انت. غتشدي ال matrice hessienne اش كتساوي؟ عندك moins 4. دابا ضربنا على هذا، ديما تيبقى مضروب عليه، وهذا كنبقاو نزلو بحال هكا. دابا عندنا هذه فين تقاطعو هي moins 4، ياك؟ وهذا راه زائد، دابا زائد moins 4 هي moins 4. وكنشدو هادي كنكتبو هادي هي 1/4 L moins 3/4، ياك؟ و0 و moins 2 و moins 4 هادي. وكنجيو كنضربو ثاني على السطر الثاني، وهذا فيه ال moins، كنديرو moins، وفين تقاطعو في moins 2، ال moins مع ال moins 2 هي plus 2. وفاش كنضربو هذا ضربنا عليه، كيبقى لنا هذا وهذا وهذا وهذا، كنكتبو ناقص 3/16 L moins 7/4 في K، وهنا كنكتبو ناقص 4، وهنا ناقص 2، وهنا 1/4 L moins 3/4. كنجيو تاني كنضربو لهاد السطر هذا. دابا هنا عندنا هادشي كامل، هادي 0 في كذا، يعني هذا بلا ما نكتبو، حيت 0 الا ضربناها في هاد العدد كامل غتعطينا 0. donc بلا ما نكتبو، بلا ما نحسبو، كنمشيو كنديرو كتساوي تاني moins 4، هاد 1/4 في L moins 3/4 في ناقص 2 هي ناقص 2. ها هي، غنسهلو حنا، ناقص 2/4 L moins 3/4، ناقص 4 في 0 راه هي 0، صافي هادي مشات. donc زائد 2، اشنو هاد 3 moins ناقص 3/16 ناقص 2 هي 6، هي 3/8، حيت ناقص مع ناقص مشات، تبقى لنا 3 و16 على 2 هي 2/16 هي 8، L moins 7/4 في K، moins 4/4 هي moins L moins 3/4 هي plus، حيت moins ناقص ناقص 4 كدا هي زائد L moins 3/4. صافي، اش كتساوي هادي؟ moins 4 moins 4 كتمشي هي plus 2، حيت moins كدا هي plus 2 L moins 3/4. هاد 2 3/8 هي زائد 3/4 L moins 7/4 في K، زائد 2 L moins 3/4. صافي، هادي كي تتبان لكم نتوما هاد la fonction كاملة، الا نجمعو هادو 2 L moins 3/4 زائد 2 هي تاني هي 4 L moins 3/4. المهم هاد ال fonction كي تتبان لكم كبر من 0، وهذا هو المهم. فاش كنخرجو ان هاد la fonction matrice hessienne هادي كبر من 0 خرجت لينا، يعني اش كنقولو؟ كنقولو بلا la matrice hessienne هادي كبر من 0. donc matrice hessienne المعقوبتين صغر من 0، donc le producteur a maximisé son profit. كون لينا العكس، غادي نكتبو ال matrice hessienne الا كانت صغر من 0، donc la matrice هادي اكبر من 0، donc minimiser le profit. في هذه الحاله هذه خرجت لينا كبر، donc maximiser le profit. اصلا في السؤال راه عطاكم maximiser le profit. bon، هذا هو l'exercice الاول راه ساليناه.